ركض ركض ركض. هيا هيا بالوجه بالوجه. شو رايكم نعمل تحدي هلا؟ انا بحكي لكم الشغلة اللي بدنا اياها وانتم بتروحوا بتدوروا عليها، ماشي؟ عمر وديالا مع بعض وخالد لحاله. تمام؟ تمام. طبعا. شو هو؟ لا انا معكم، انا معكم بكون. اتفقنا؟ اتفقنا. طيب هلا بدنا نجيب، شو اسمها هي اللي بنجيبها، المرتديلا هاي هاي اللي بنجيبها نحن دائما. okay؟ يلا خالد طلع. اهم شيء انه بنلتقي هون عند المراعي، حتى لو ما كنا موجودين بتستنانا هون، اذا جبتها بتستنانا هون. يلا يلا ماشي. يلا عمر وديالا. عمر عمر تعال تعال لكم، تعال دوروا هيك هيك، روح على اليمين من هون، من هون على الشمال، على الشمال. راحوا خالد على اليمين، تروح على الشمال. من هون، من هون، فوت فوت هون، فوت فوتوا هون هون. يلا تعال تعال. صح. ايوه هي هي، فرجيني. yes هي. يلا يلا. لا شو بدك بخالد؟ لا نحن اللي فزنا، نحن اللي لا دقيقة دقيقة دقيقة، ليش عم تبكي؟ طيب ليش عم تبكي؟ مش هي هي، هي خطأ على فكرة. نحن بنجيب اللي لونها أصفر. مكعبات ماجي، مكعبات ماجي. أنا بقول لكم يلا مشوا مشوا من هون، من هون. طلع بده يروح يدور، طلع ما بيصير. ما بصير تدور معنا، كل واحد بيروح بجهة. يلا. تعال عمر، عمر مشي من هون، خليه خليه يروح لحاله، ما بصير يا خالد، ما بصير. يلا تعال تعال عمر وديالا، يلا من هون من هون، اركض قدامي قدامي. لا لا لسه لقدام، لسه لسه. ولا التاسع ولا العاشر. خالد ما بصير، عم يلحقنا. لا انت عم تلحقنا، ما بصير هيك، ما بصير ما بصير. ما محسوبة، ما محسوبة. اصلا خطأ لك، قال كنت حاسس، كنت حاسس وطلع خطأ، راح لمكان خطأ. ما محسوبة. روح لحالك يا أم. يا خالد ما بصير تلحقنا، اذا هيك ما مش لعبة هاي. خلص. انت روح اطلع، انت المفروض تكون على هذيك الجهة ونحن بهي الجهة. بابا انت بتعرف. انت روح لهنيك، مين قال اني بعرف هون؟ بتعرف وين؟ روح لهديك الجهة. بابا عن جد. انت روح لهنيك، روح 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 من هنيك. طيب يلا روح روح. هيهم هيهم، جيبوهم جيبوهم، هيهم هيهم لك، هيهم جبناهم قبلك. هيهم جبناهم، وانا عم اقول لك روح من هنيك، روح من هنيك. ما انت بتطلع احكي لك شغله، ما بده يشوف انه هو خسران، ما بدي افرجيكم كيف الخسران بيكون. طلع طلع. الغشياء. ما انت بتعرف انا قاعد لك، خليني احكي لك، خليني احكي لك شوي. انا قرات هون ماشي، فعم لك روح من هون، روح، انت ما عم تقرا. نحن نقطتين نقطة صفر. صح. لا لا بدنا شو اسمه، سمنة أصيل، سمنة أصيل. يلا بدنا سمنة أصيل. تعالوا تعالوا. تعالوا من هون من هون من هون من هون من هون. هيا هيا هيا، ركض ركض ركض. هيا هيا بالوجه بالوجه. خلص ما بصير خالد، ما بصير. تعال عمر، عمر هيها. نقطة نقطة نقطة. ايش الثاني الأخير؟ طبعا خسر. لا خلص خسرت انت كل التحديات، ثلاث تحديات خسرتهم. لا لا خسر صح. شو رايك ديالا؟ لسه وحدة. وحدة شو؟ تنتين لسه. يلا. طيب نجيب لا hot chocolate. Hot chocolate. Hot chocolate بس مش نسكويك. مش نسكويك يا خالد. نعم جابها، فاز بنقطة يعني. لا هذا هذه شو اسمه؟ هاي نسكافيه. ما بيعرف شو هي ال hot chocolate خالد. بس ما بدنا. ما اتفقنا معنا شو هي، ما اتفقنا خلص النقطة. لا انا قلت لك ما بدنا نسكويك صح؟ طب عادي. ها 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 hot chocolate، hot chocolate ما إلي دخل. ما هي ما بدنا اياها، ما في شيء كبير. لا. بس خلص محسوبة لي. خلص محسوبة لك نقطة. يلا هسه كمان. لا خلص خسرت. المهم صرنا كم صرنا؟ 3-1. لا خلص خلص، يعني عملنا لك وحدة بس هيك عشاننا. شو ديالا؟ شو بدها؟ عادي انتوا اللي فزتوا، شو بدكم فيه؟ انتوا اللي فزتوا. بس وحدة، بس وحدة. لا لا خلص. بس وحدة. وحدة شو؟ إيه، قلنا شيء يلا. يعني لحد ما تصير تعادل، لحد ما تصير تعادل. لا ما لا والله لحتى يصير تعادل. بس تنتين وخلص. ديالا شو بدك؟ بدك الساعة. تشبه الكيري. تشبه الكيري؟ هي صح تشبه الأوريو. لا خلص خلصنا صح؟ لا لا ما بدنا أوريو، ما بدنا. بدكم لسه تكفوا؟ بدها تكفي. لا لا ما بدها تكفي. بدك تكفي؟ بدك تكفي؟ شو بدنا نجيب؟ طلع بنجيب اناناس معلب. okay اناناس معلب، يلا يلا بسرعة بسرعة. ادخلوا ادخلوا من هون، من هون، تعالوا تعالوا تعالوا، ادخلوا من هون، تعالوا تعالوا هيك. ما بصير تلحقنا. يلا هيو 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 ديالا، هيو هيو. ايوه. yes. خلص اتركيها. وين خالد؟ هيو خالد هناك. خلص جبناها. هيها. لا خلص انحسبت، راحت عليك. لا خلص خلصنا يا زلمة. رح نضل هلا بالمول لحالنا. نضل عالقين للأبد. عن جد. طلعوا سكر كله المول، هلا بدنا نضل لحالنا بالمول. شو رأيكم؟ الله غضب. هلا يسكر المول ونضل نحن جوا بالمول. يا اخي واحد غضب. شو رأيك؟ هيو طلع كيف سكر. كله سكر، كله. طلع المحلات كلها سكرت. حتى سكر. سكر. لك والله سكر، روح شوف. يلا امشي. روح شوف. بده يروح على ديكاسلو. بده يتأكد انه سكر ولا لا. يعني احكي عمر هذا هو مسكر خلص، علقنا هون. بدنا نضل هلا هون لبكره. شو رأيك؟ الماما تيجي بتدور علينا، وين وين نحن، وين نحن؟ طبعا هي عمر وخالد هناك بده يروح يشوف بعينه انه ديكاثلون انه مسكر هيك، بس بده يتأكد خلص، ما مش مصدق. طلع مسكر صح؟ هي عمر مثل العادة عم يبكي. بس هو هيك سكر. ما حكيت لك انه مسكر ما بترد. شو؟ ما قلنا لك بس نخلص، هي خلصنا وطلعنا. طيب شو بدنا نعمل هلا مثلا؟ نروح نفتح لك اياه؟ هيك بدك؟ خلص لكن ليش عم تبكي؟ خلص اسكت. طبعا عمر خلص نكد لانه ديكاثلون مسكر. هو اصلا ما ضل حدا غيرنا بالمول، هيك حاسس انا. ليه مي فوق حطيتها جنب الكاس؟ حط المي جنب الكاس. المي. هذا لانك انت ما بتركز، نحن شو خصنا؟ طلعوا دائما عم يبكي. لا خلص. صار بده مي، عم يبكي. خلص يا عمر اسكت.